قلت لي ما بتعرف وين عم يروح ابوك، ما هيك؟ ليش عم تسأل عنه؟ ابوك متجوز يا سيد علاء، وهلا رحت شفت وتاكدت، لك متجوز نوال، شفته عندها. لا تكون غلطت معها بالحكي. لا يعني ما تكون بدالي حضرتك، شو بتعمل؟ لا ما راح اكون بدالك، لان انا ما مثلك. ايوه مو مثلي، يعني انت ما بتهمك كرامة امك ما هيك؟ بكير بكير سيد مازن، هلا صارت تهمك كرامة امك؟ يطعمك الحج والناس راجعة. مو الحق عليك، الحق على اللي عم ياخذ ويعطي معك اصلا. وينك؟ على كل حال لازم امك ما تضرب هالكلام بنوبها. امك لازم تعرف كل شيء. اذا بيطلع من تمك حرف واحد ما تلوم الا حالك. حلو. ايوه تاري لك خلق وبيطلع والله. انا حذرتك. لا انت علي لما لا. لا فهمت منيح. مازن فاني على البيت. بدي احكي معك كلمتين ورد غطاهن. ما بدي اخذ واعطي معك كثير، وما بدي اقول لك قديش غلطان لما بتتجسس على ابوك. بدي حذرك، اذا امك بتعرف اي شيء عن الموضوع ما تلوم الا نفسك. لا انت ابني ولا انا ابوك، فهمت؟ بس يا ابي انا بس خلص روح لعند مرتك. ما عم صدق، ما عم صدق، انا ابي يعمل معي هيك؟ ابي يحكي معي بهالطريقه؟ ما عم صدق. طول بالك يا مازن، لا تنسى انه هذا ابوك وبيمون يعمل مثل ما بده. حاسس حالي رح طق، حاسس حالي رح طق، اذا سكتت رح طق. اذا سكت حبيبي احسن، على الاقل مشان امك. ليش لحتى يعمل هيك مشان امي؟ ليش؟ شو ناقصها؟ يعني انت لمته لانه تجوز مرة ثانية؟ طبعا، اصلا ما بصير يعملها. اطمن انا. على شو؟ انك ما رح تعمل مثله. اعوذ بالله، انا اعمل مثله؟ وينك؟ هي السيرة ما بدي اسمعها منك بنوبها. دوار دوار حكايتنا دوار، عم تتنقل فيه من حال لحال، حكاية هالزمان عن ظلم الإنسان، والدنيا تكرج فينا.